وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الله أكبر. الله أكبر عليك. كمان حكم السوسي ده مولانا. الله أكبر. الله يفتح عليك. الله أكبر. الله. يا سلام. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله أكبر. الله أكبر. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الله أكبر عليك. الله. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. يا سلام. يا سلام. يا سلام. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الله أكبر. الله أكبر عليك. كمان حكم السوسي ده مولانا. الله أكبر. الله يفتح عليك. الله أكبر. الله. يا سلام. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله أكبر. الله أكبر. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. الله أكبر عليك. الله. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. يا سلام. يا سلام. يا سلام. الله أكبر. الله الله الله. سلام. يا سلام. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. الله أكبر. الله. يا مولانا ما شاء الله. جميل. تفضل. اكرم يا رب. جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. عليك محمد.
ما شاء الله ما شاء الله. عظمة قال والله. الله أكبر الله أكبر. إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو. الله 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 تعليق. سوي سوي يا سيدي. الله يفتح عليك يا عم الحاج محمد. فأنا توفكون.